مصر تقدر تكسب بلجيكا، وهقول لك ازاي في اقل من دقيقه. ايوه احنا عندنا خطه تقدر تخنق دي بروين وتعجز دوك، بس ركز معايا قبل اي شيء، مش هينفع ننزل ندافع وندعي. حسام حسن لو لعب بالشكل ده مصر ممكن تعمل مفاجاه في المونديال. في الجون مصطفى شوبير، قدامه هاني، ياسر، عبد المنعم وفتوح. هتقول لي بس احنا بندافع بخمسه، هقول لك اصبر بس على التريك. في النص مروان عطيه، حمدي فتحي وامام عاشور، وقدام صلاح ومرموش وزيكو. طيب ماشي، فين الفكره؟ بلجيكا بتعيش على حاجتين: عقل دي بروين وسرعه ومراوغات دوك، ولو فصلت الاثنين يبقى نص هجومهم مات. والمفتاح الحقيقي عندهم هو تيليمانس، وده دور امام عاشور اللي مش هيسيبه يتنفس اصلا. واول ما مصر تضغط امام عاشور هيرجع يقفل نص الملعب، حمدي فتحي يرجع في قلب الدفاع، وزيكو او مرموش هو اللي يمسك تيليمانس. يبقى ببساطه انت فصلت سلك الكهرباء عند دي بروين. هو كده كده خطورته موجوده، مش هنضحك على بعض، بس كل ما بعدته كل ما بص ايدك وش وضهر. طيب وسرعات دوكو ايه؟ برضه حمدي فتحي. وقت الضغط حمدي ينزل يبقى مدافع ثالث، وقلبين الدفاع وامام عاشور يقدروا ان هم يساندوا الباكات عشان ما نسيبش حد واحد على واحد. ومن الاساس هاني ما ينفعش يسيب دوكو يلف، لانه لو لف احنا اللي هنتلف. طيب مصر هتسجل ازاي؟ بلجيكا عندها اونانا وحش بيكسر اي مرتده، عشان كده احنا هنلغي نص الملعب بالكامل. كور طويله ومباشره من عبد المنعم او فتوح او شوبير، ولو في فرصه تمريره كسر الخطوط يا صاحبي، وبكده تكون كسرت اول ضغط عليه. نيجي بقى للضربه القاضيه. دفاع بلجيكا اصلا صغير في السن، وده كنز لازم نستغله. زيكو يسحب مدافع للطرف، مرموش يخش للعمق، صلاح هيتخلق له مساحه لازم يستغلها. ولو قفلوا المساحات عندك صواريخ امام عاشور، من كل الكور التانية اللي راجعه نضرب ضربه في التانية وربك يكرم. وكمان عندك رأسيات عبد المنعم. انت ما تنساش كتر جري دوكو وبطء الارتداد من نص الملعب سواء تيليمانز او دي بروين يخليهم يرتكبوا فاولات كتير. لو الخطه دي اتنفذت صح مصر هتقدر تحقق اول مفاجآت المونديال. شايفني ببالغ ولا فعلا احنا عندنا فرصه؟